بسم الله نبداو. السلام عليكم، مساء النور، صحة عشاكم، مساء النور للجميع، صحة عشاكم، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا لاباس. كثروا لنا ال partage، كثروا لنا ال partage. كثروا لنا ال partage. يسلمك صح عشاك، الله يسلمك اختي كريمة. مساء النور، مساء الخير. بوزيد عيشك، مازال كاين كافة ولا تاع 70,000؟ خلاص اختي كريمة مكانش. ربي يعطيك ويزيدك، امين، ربي يحفظك. كثر لنا ال service تاع القهوة، نكثر لكم ال partage باذن الله تعالى، بربي ان شاء الله فيها خير ان شاء الله. لا اله الا الله محمد رسول الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال محمد، عليه افضل الصلاة والسلام، عليه افضل الصلاة وازكى التسليم. والله عدنا نسخن نجي شوية. كثروا لنا ال partage، بارك الله فيكم، مرحبا بكم كامل. la gaine مازالوا غير حبات برك اختي كريمة. خريده زينة كالعادة. المهم ال boxer وال débardeur وال tricot تاع ال demi-manches تاع الرجال تاع 25,000، 5 ب100,000، راهو متوفر بكمية كبيرة. الناس اللي جاو البارح وما داوش، المهم غدوه راهو متوفر في المحل بكمية كبيرة. البوكسر تاع الرجال، الناس اللي داوه راهم شافوه وعرفوه. المهم راهم داو بال10 بال20، ولا غير يديو بال10 بال20. المهم راهو عاود توفر بكمية كبيرة، راهي كاينه الله يبارك قريب 20,000 قطعه مخلطه، 20,000 قطعه بربي ان شاء الله. الشرق الجزائري اكل يلبس. تريكو تاع الرجال كي العادة، فيه الابيض وفيه les couleurs. La marque كابا، la marque كابا، طليان كيما نقولوا، la marque معروفة، la marque كابا راهي معروفة، la marque كابا طليان original. السومه تاعو 25,000، 5 ب110,000. Boxer coton 100%، قطن 100%. والتريكو ثاني كيف كيف، او كاين التريكو وكاين ال débardeur وكاين ال PC تاع النساء. المهم واش خلاص البارح راهو غدوه يعاود يتوفر باذن الله. الكمية راهي كاينه، هاي الله يبارك كمية كاينه قريب 20,000 قطعه، يعني بربي ان شاء الله الناس كامل تلبس، الناس كامل تدفي رواحها. La taille هاك تشوف في la taille تاعو الله يبارك قد ما يلبس، فيه حتى 2 XL، ها الله يبارك. تريكو 100% coton، tricot تاع دفا الله يبارك ما شاء الله. الناس اللي داو البارح راهم على بالهم به. كاين حتى اللي زاد رجع اليوم حوس يدي، كاين حتى اللي زاد جا اليوم يحوس يدي وما لقاش، لا غالب. المهم راهو متوفر بكمية كبيرة. ابو بكر ابو جويرية، على بالي راك ما ديتش، راك ما ديتش البارح ما لحقتش. المهم غدوه راك تدي باذن الله. الى الامام وممنوع الفشل للحبيب الغالي. ربي يحفظك اخي الكريم، ربي يعطيك ويرضيك، وربي يرزقك ان شاء الله يا ربي الذرية صالحه. المهم دير حسابك غدوه بكر لا تصرى كيما البارح. بارك الله فيكم. تحطيم اسعار للزوالي، ربي يقدرنا ان شاء الله وربي يوفقنا ان شاء الله الى ما هو خير. ال live راهو يتقطع، كثروا لنا les commentaires، كثروا لنا ال partage، بارك الله فيكم. المهم راهو متوفر بقوة. Les couleurs كالعادة، راهو فيه الابيض، فيه ال noir، فيه bleu nuit، وفيه الازرق، فيه ال grenat، جاو فيه البارح les couleurs بزاف. حنا حطينا فيه غير ال gris. ها صبرنا نشوف هكذا. المهم ها الموديل تاعو كي داير ما شاء الله. La marque كابا. ها الله يبارك، داير قطن 100%، حاجة مليحة بزاف، الله يبارك. même boxer ما شاء الله. المهم غدوه راهو متوفر بقوه، غدوه راهو متوفر، يعني الناس الكل تدي باذن الله، الناس كامل رايحة تدي باذن الله. كثروا لنا ال partage وبارك الله فيكم، ويعطيكم الصحة على les commentaires الزينه. قال لك ان شاء الله تلقاني قبلك. ما نظنش، انا على بالي بيك تصبح مقلب البرويطه. La quantité راه متوفرة، وباذن الله بعد غدوه ولا بعد غير غدوه راهي عندنا ثاني لومبا مخلطه، تقدر تكون بالثلاثه، تقدر تكون بالاربعه، المهم ماشي على بالي وقت نجيبها. المهم لومبا ثانية solde، الله يضويها على الجميع ان شاء الله. فيها من الصغيرة للكبيره. المهم غدوه راكم تلقاو الاسعار، الصغيرة بسومه والكبيرة بسومه. المهم انا نعطيكم ال garantie باللي السومه ما تلقاوهاش وخلاص. المهم رانا عندنا ثاني خريطة تاع لومبا، باذن الله يوم الثلاثاء ولا يوم الاربعاء رانا نجيبوها لكم المحل، راهي متوفرة واحد 1000 قطعه ان شاء الله، ربي يضويها على الجميع ان شاء الله باذن الله تعالى. مش على بالي الصورة واضحة ولا مش واضحه. المهم راهي كاينه متوفرة فيها الصغيرة ومتوفره فيها الكبيرة وال moyenne. المهم فيها واحد ربع موديلات ولا خمسه. المهم السومه راكم تلقاوه في المحل باذن الله تعالى. السعر راكم ما تلقاو بربي ان شاء الله حتى بالجملة ما تلقاوش كي العاده. تحطيم الاسعار، تحطيم الاسعار. les sweats تاع الاولاد اختي ولا خلاص، الفيستا تاع الرجال راهي ما بقاتش بزاف. في ال sweat تاع الاولاد تاع 60,000 وتاع 65 راهم خلاصوا في زوج. ال sweat اللي جبنا اليوم راهم خلاصوا في زوج. قعد لنا الفيستا قعدت شويه. تاع الاولاد تاع 220 presque ثاني راهي خلصت. الفيستا تاع البنات تاع 200 ما بقات لناش بزاف. المهم تاع الرجال بقاو منها حبات ان شاء الله الغدوه حتى السمانه الجاية ان شاء الله اللي بقات بربي ان شاء الله. على بالي بلي غدوه باذن الله تعالى راهي ما تبقاش. وكل يوم جديد كي العاده، كل يوم جديد ومازال كاين خير، الله يبارك، خير كبير، خير كبير، وكل يوم كاين جديد باذن الله. كل يوم راه يكون عندنا جديد. السومه راح تكون في متناول الجميع، في متناول الزوالي، في متناول الزوالي اقصى درجه، يعني راح يلبس ويدعي لنا باذن الله، راح يلبس ويدعي لنا باذن الله تعالى. بارك الله فيكم. كثروا لنا ال partage، ربي يجيب الخير ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وتصبحوا لنا على خير.